مرحبا، كيفكم عيلة نور وهبة؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، وان شاء الله هيك اخر ايام رمضان هيك ان شاء الله مباركة، والله يتقبل دعاء الجميع، والله هيك يعيدوا علينا وعليكم بالصحة والعافية واليمن والبركات يا رب، ومباركة طاعتكم جميعا. اليوم رح شارك طبختنا معكم واللي هي كرات البطاطا مع الدجاج او مع الفروج. هاي الاكلة رح اجربها جديدة، انا عملتها بس غير طريقة، بس اليوم رح اعملها بطريقة جديدة. فمكوناتها سهلة كتير وما بتطول، سريعة يعني، فرح شاركها معكم اليوم. واذا كنتوا اول مرة عم تحضرونا لا تنسوا تحطوا لنا like، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شي جديد. وهلا تفضلوا معي، ما رح طول عليكم كتير، تفضلوا لنبلش بالطبخ لانه انا متاخره اليوم بالطبخ، فيلا تفضلوا. طبعا هلا مكونات الاكله: فلفله حمراء، فلفله خضراء، بصله بيضة، بصله حمراء، جزره، فطر، بطاطا، طبعا صدور دجاج، موزاريلا. اول شي حطينا البطاطا تنسلق، طبعا انا بفرمها وبقطعها هيك اسرع واسهل، وبحط لها ملح. هلا بس خلص السلق تبعها. طبعا هلا اول مرحله بدي اقطع الدجاج شرحات بعد ما غسلته ونظفته، وبدي احطه. اول شي رح اقطع الدجاج. طبعا هلا بعد ما نشفت مية الدجاج حطيت انا الزبده وحطيت بهارات الدجاج. هلا بس بدي اقليه شوي بالزبده. طبعا الخضرة صارت جاهزة مفرمة، بس بقيان الفطر. هلا ارجع لغالي هاي من عندي، يعني احط بازيلا واحط نتفة ذرة مع الاكلة. طبعا هلا البطاطا استوت، هلا حطيت لها زبدة، هلا بدي اهمسها. شوفوا الالوان. طبعا هلا حطيت الفطر. يا سلام يا سلام، الروايح بتشهي. طبعا وحصرا قلوها بسمن حيواني، لا تقلوها بسمن نباتي، كثير مضر يا جماعة السمن النباتي. هلا بورجيكم الزبدة اللي عم بقليها فيه. طبعا للي بده هاي الزبدة كثير طيبة. طبعا هلا بعد ما خلصت تقلاي هيك، ما كتير تقلوها هيك، خلوا شوي إلى وقفة الخضرة. أنا بالنسبة لأن نحن بنحب هيك يكون شوي إسا ما مستوية مهموسة. هلا البطاطا اللي سلقتها هلا عم كورها، عم بحشيها جبنة، هاي جبنة قشقوان، عم بحشيها، باخد من هون بإيدي وبحشيها جبنة وبحطها هون. طبعا هلا بعد ما مديتها كورت البطاطا، حشيتها جبنة وحطيت لها على الوش جبنة، وهلا بدي احط كريمة الطبخ فوقها وارجع ارش الجبنة الموتزاريلا اللي وريتكم اياها بالاول. بدنا نحطها على الوش وندخلها على الفرن 10 دقايق بتكون خالصة. شوفكم على التقديم. هلا هيك صارت، هلا رح تدخل على الفرن. هاي النتيجة يا جماعة، شكلها بيشهي. هاي عملت رز مع أنا، وعملت كرات البطاطا محشية جبنة وقليتهم مع السمبوسك. وهاي شوربة الخضار حطيت لها ذرة اليوم.